السلام عليكم بنات، ça va؟ لاباس عليكم؟ المهم الله يدير الخير. وكنشوف بزاف ديال الفيديوهات ديال داك الناس، الله يكون معاهم. انا غير ناعسه كنشوف داكشي كيأثر على القلب بزاف، والله ما قدرتش نوض كندير شي حاجة ولا. المهم راني في واحد dépression بزاف، راه هاد يومين وانا ساده عليا في البيت. الله يدير الخير والله يكون معاهم والله يرحم الناس اللي ماتوا. واللي بقى فيا بزاف هو الناس اللي ماتوا لهم والديهم كاملين، كيبقى غير واحد، واللي ماتوا لها وليداتها وراجلها كلشي، هادو كيزيدوا يبقاو فيك كتر كتر. المهم الله يكون معاهم والله يدير لنا تاويل الخير.